مساء الخير عليكم مشاهدينا، ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم جاوب تربح. راح نطرحوا عليكم اسئلة وتجاوبوا اجوبه صحيحه، وعندكم عده هدايا قيمة وقسيمه شراء ب 5000 دينار مهداة من طرف ممول تاعنا اللي هو ايجينيكس. تبعوني. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اسمح لي. Oui. معليش نسقسيك سؤال. Oui, bien sûr. وإلا جاوبت صحيح راح تربح قسيمة شراء ب 5000 دينار. ان شاء الله. تعرف bien الانترنت ولا شوية ولا؟ شوية. شوية. Pas vraiment. ما على بالكش à peu près وقتاش اخترعوه؟ الانترنت depuis une dizaine d'années. Non، الانترنت كامل ال réseau، ال réseau تاع الانترنت، شبكة الانترنت. واش من عام زايد انت؟ معليش اسمح لي. زايد en 65. 65، كنت صغير شوية. Bien avant. لا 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 لا، كنت صغير، c'est-à-dire après، mais ماشي بزاف. Dans les années 70. Je crois en 1900... 1984. Bien avant madame، سمحي لنا، بصح شوفي الحساب باش تعرفي la date exacte. D'accord. Merci Ok, beaucoup، ربي merci. يعيشك. Bye bye. تبعوني. مدام، صباح الخير. صباح النور. Ça va؟ خير. راكي مع حصة جاوب تربح اللي جوز شروق تي في. حبينا نسقسوك سؤال صغير، وإلا جاوبت عليه تربحي قسيمة شراء ب 5000 دينار مهداة من ايجينيكس. راكي واجدة؟ راني واجدة. تعرفي شوية في الانترنت ولا؟ Oui، الانترنت ن débrouille. ما على بالكش وقتاش اخترعوه؟ على بالي بلي في امريكا كان un informaticien de l'intranet. وقتاش؟ متى؟ L'année وقيله في السبعينات. ما راكيش بعيدة. Je dirais 76. ماشي 76 يا مدام. 75. Non، ماشي في 70، بصح ما راكيش بعيدة، معليش. 69. وين؟ ها على بالي في l'université، واحد l'université américaine، وكان l'histoire c'était deux étudiants داروا l'intranet باش يتهضروا بيناتهم، ومن بعد فهموا بلي y avait un réseau، و après ça s'est développé ولات. Donc واش من l'année تقولي انت؟ Je pense juste, je pense 69 peut-être. مبروك عليك. J'ai gagné. تفضل سيدي، هاي لك قسيمة الشراء، le bon d'achat اللي ربحتيه مدام. Allez. مبروك عليك. شكرا شكرا مبروك جزيلا. عليك. ميرسي. كنزة. كنزة، مبروك عليك، شريها لي cadeau. Ah bah oui. اموت مدام، تعيشي، كيف فرحانة؟ راني فرحانة، et puis moi نحب les lingettes ça. Hygienix. C'est Hygienix, la marque Hygienix, puis c'est pratique pour les enfants. ربي يعيشك. في la voiture نمسحوا يدينا، نغسلوا، voilà. ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في شكراً. فرصة واحدة اخرى باش تزيدي. Avec plaisir, avec plaisir, sûr, sûr. Avec grand plaisir. على خير. Merci pour l'équipe. سلامة. Merci. هذه كان الفائز الاول، نروحوا تبعوني باش نشوفوا الفائز الثاني في هذه الحصة. مساء الخير. مساء الله. واش راك، لاباس؟ لاباس الله، الحمد لله. شكون هاد الشباب، وليدك؟ وليدي اسمه اسامة. الله يبارك، ربي يشده لك. الله يسلمك. انت راك معنا في حصة جاوب تربح. الله يبارك. هذه الحصة اللي جوز شروق تي في، sûrement دوك كل يوم تعود تشوفها. تجاوب، نعطوك سؤال، كي تجاوب جواب صحيح تربح قسيمة شراء ب 5000 دينار من عند ايجينيكس. الله يبارك. راك واجد؟ انت تعرف شوية في الانترنت؟ طبعا، عندي page في الفيسبوك. تعرف الفيسبوك، déjà السؤال تاعي على الفيسبوك. او تمتم عندك une page فيسبوك. وعندك شوية معلومات عن هذا الفيسبوك، par exemple شكون اخترعه، وقتاش خرج؟ Juste. ما عندك. النهار الاول اللي انطلق فيه الفيسبوك، هذا الموقع الاجتماعي، ما على بالكش والو؟ ما لا تبع الحصة راح تعرف الجواب، على خاطر الجواب sûr راح ينفعك مادام عندك une page فيسبوك، صح؟ يعطيك الصحه، بقى على خير، bye bye. السؤال هو وقتاش انطلق هذا الموقع الاجتماعي، c'est-à-dire le jour اللي انطلق فيه الفيسبوك. ما عندكش page في الفيسبوك؟ Non. تعرف bien في الانترنت؟ فيسبوك كامل نعرفوه، mais السؤال اللي ماشي كامل يعرفوه، وقتاش وشنو هو النهار اللي انطلق فيه هذا الموقع الاجتماعي؟ Le jour exact, la date. Bah, ce qui paraît dans les années 80, ça exactement, j'ai pas une فيسبوك، النهار اللي انطلق فيه الفيسبوك. الفيسبوك انطلق نهار انتفاضات اللي ناضوا سموهم بالربيع العربي. العربي. هكذا. وقتاش؟ Bon. بنقول لك حاجه، sûr ماشي في الربيع parce que ماشي ربيع. لا، ماشي ربيع العربي، واش قلت لك؟ الناس قالوا باللي هذاك ربيع، هو ماشي في الربيع العربي. Ils ont créé في هذيك la période. La date, la date. Bon, la date. Bon, il a été créé entre 2010 et 2011. 2010. مساء الخير، واش راكي؟ Ça va الحمد لله. معليش ندير من وقتك زوج دقائق؟ معليش. نسقسيك سؤال، ولا جاوبتي الجواب الصحيح راح تربحي قسيمة شراء ب 5000 دينار. شكون هذا ال bébé؟ وليدك؟ هذه بنتي. الله يبارك. ميسم. ميسم، الله يبارك، ربي يشدها لك. عايشة. تعرفي شوية في الانترنت؟ شوية. شوية، تعرفي الفيسبوك؟ Bien sûr. حنا كامل نعرفوا الفيسبوك، بصح انا شخصيا ما كنتش على بالي وشنو هو النهار اللي انطلق فيه هذا الموقع الاجتماعي. على بالك؟ زيديني علما. Normalement 28 اكتوبر 2003. اخترعوا مارك بيرك. يعطيك الصحة، مبروك عليك، راكي ربحتي معنا قسيمة شراء ب 5000 دينار مهداة من الممول تاعنا اللي هو ايجينيكس. نستناو انا وياك دوك يجي الممثل تاع هذه الشركة باش يعطيك قسيمة الشراء. مبروك عليك، مبروك على ميسم، واسمها ميسم، ربي يشدها لك. مساء الخير، تفضل. مبروك عليك مدام. راكي فرحانة؟ Bien sûr فرحانة. واسمهم هاد ولادك تاني؟ ايهم وشهاب وميسم. معناتها شيلهم كلش بال 5000 دينار غير ليهم. Bien sûr، نستعمل بزاف. ربي يعيشك، يعطيك الصحة. هذا كان آخر فائز لحصة اليوم مشاهدينا، استناوني في العدد الجاي وإن شاء الله بالك نتلاقى بكم انتم باش نديكم قسيمة الشراء. Bye bye.